حسين يبيع نفاخ، قلت لي ابيع نفاخ. okay زين، شلون المحصول وياك؟ زين الحمد لله، احسن ما تعت بالبيت. عافية، عاشت ايدك. ايش قد تحصل يوميا؟ 10 15، احسن ما تعت بالبيت. ان شاء الله يا رب ينطيك الصحة والعافية، برافو عليك. احنا نشوف هواية اكو ناس عندهم يمكن اقل من الشيء اللي انت بيه، لكن هم قاعدين وعجزانين عن شيء يسووه. حسين، ايش قد بجيبك هسه؟ هذا جيبك. حسين، شوي ترجع لي العربانه، جيباني احسبهن، جيباني احسبهن. جد؟ ها انطيني اياهن. اي انطيني اياهن. حسبهن وضمن، قال لي 20، هذني 20,000، 20,000. اريدك تسوي لي اياهن 50,000. okay؟ تتداين من الموجودين يمك، يصيرن 50,000، حتى لما يصيرن 50,000 تربح بقدهن. تربح 50 ويانا، okay؟ هذه 30 صارت عندك 50، خليهم بيدك. راح أسألك سؤال، إذا جاوبتني عليه راح تربح ويانا، okay؟ السؤال هو أكو شيء إذا يكون عند واحد يكون ثقيل عليه، وإذا يكون عند 3 راح يخرب، وإذا يكون عند 2 راح يكون okay. يناسب يكون عند 2، بس إذا يكون عند واحد يكون ثقيل عليه. اي دا يردوا لك. السر صح؟ مبروك عليك يا حسين، انت فزت ويانا. حسين، شو تحب تقول لشاشة المدى ولمشاهدين شاشة المدى؟ أشكر شاشة المدى، أشكرهم كلش، ودائما هم موجودين في شارع المتنبي. اها صح، دائما موجودين في شارع المتنبي. تحبهم؟ اي صحيح، اي صحيح. تروح انت للمتنبي؟ اي نعم. كل جمعة؟ اي نعم. تروح بهذا البايس؟ لا عربانة. عربانة عندك. تحب تقرا كتب، تشتري هيك شيء؟ لا والله اقرا شعر. لا بس شعر المن تحب؟ شعر منو؟ هو انا حتى لله تدري بشعر يعني. انا احب الشعر. تحب شعر؟ زين انت شنو كان مثلا اختصاصك او شو مخلص؟ مخلص ثالث متوسط. ثالث متوسط، شو عجب ما كملت الثالث؟ يعني ورا مدارس شوي صعبة. ويا مدارس الاعدادية. اها، زين انت اكو سبب بهذه اعاقتك لو انت من عوق ولادي؟ عوق ولادي، okay. حافظ شعر؟ اي نعم. يلا اريد اسمع منك شعر. صبرا يا عراق، صبرا يا عراق، وخط النظر على الصاع، هي خيمة حزن وتفوت وتعدي، معروف البشر من يبتلي الله، يعني ايمان عنده وهذا مو قصي، اذا افترحت بلا اسباب عافوها، وحسافوا على البعض حسبة ومرات ما تيجي، اشدت بالخسارة هاي صار سنين، وطعم لبت يا عسل، يا عسل موطني كاطوها، وبنت شربة وبيه رتي، باجي ما يطلق بشر يمشي بالتعب، آسف يا وطن وتجاوزت حدي، بعد القصص بكيت المهدي. ربيع الوقت يقسى، عراق وابد ما انسى. ربيع الوقت يقسى، عراقيين ما ننسى. رجا يا وطن ثاني، اخذ ناس بحضاني. ممنونة من عندك. المخرج يقول بمكان 50 راح تصير 75. okay؟ صارت بمكان 50 75,000 صفقة.